يسعد أوقاتكم صبايا وأهلا وسهلا فيكم فيديو جديد وتزيين جديد. راح نشوف إن شاء الله تزيين هاي الكيك كتير حلوة وكيوت وناعمة وبنفس الوقت سهلة وبسيطة باستخدام قمع واحد. حتى تعرفوا الطريقة تابعوا معنا الخطوات. في البداية الشيف حطت كمية بسيطة من الكريمة على البورد حتى تثبت فيها طبقة الكيك وما تتزحزح أثناء العمل. حطينا جزء من الكريمة على طبقة الكيك، فردناه بشكل متساوي، وجزء من صوص الفراولة. ممكن نستخدم أي حشو احنا بنفضله، مش بالضرورة يكون صوص الفراولة. بعدها حطت الطبقة الثانية. راح نكرر هاي الخطوة حتى نخلص كل طبقات الكيك. نحاول خلال العمل في كل مرة أو في كل طبقة إنه الكريمة تكون متساوية موزعة بالتساوي على طبقات الكيك، وكمان طبقات الكيك تكون الشرائح لما نقسمها تكون متساوية حتى تطلع النتيجة النهائية ممتازة. بالنسبة للكيك اللي عملتها الشيف بالفيديو، هذه كيكة رطبة ما بتحتاج إنه الكيك أو طبقات الكيك نسقيها أو نشربها بأي نوع من الشراب السكري. لكن في حال استخدمنا الكيك الإسفنجي بالمحسن أو بدون المحسن، ضروري إن نشرب كل طبقة من الطبقات بالشراب السكري المخفف. بعدها راح نحط كمية من الكريمة تكون خفيفة بس حتى تغلف الكيك بشكل بسيط حتى تتماسك طبقات الكيك مع بعضها. وكمان الاشي المهم انه فتات الكيك ما يطلع على الكريمة وقت التزيين. الطبقة الخفيفة هذه راح تخلي طبقات الكيك تتماسك مع بعضها، وبنفس الوقت تمسك فتات الكيك انه يطلع على الكريمة وقت التزيين. حطيتها بالثلاجة لوقت حتى تبرد وتتماسك، وبعدها بدأت بمرحلة التزيين. حطت كريمة باللون الوردي الفاتح على وجه الكيك وعلى جوانب الكيك. بدأت بتوزيع الكريمة بالسباتولا على جوانب الكيك بالشكل اللي شايفينه، جزء جزء، ما نكثر، وبنفس الوقت ما نحط مكان فيه كمية كثيرة من الكريمة ومكان فيه كمية قليلة. نحاول نكون التوزيع بالتساوي. وبعد هيك بالسكرابر بدأت تنعم جوانب الكيك مثل ما شايفين. راح تكون السكرابر بزاوية تقريبا 45 درجة بحيث انها تزيد عفوا تشيل اي زوائد من الكريمة، وبنفس الوقت تعبي الفراغات الموجودة بالكريمة. راح ناخد وقتنا بهاي الخطوة. مثل ما شايفين هي بتسحب الكريمة وبتحاول تفردها، وبنفس الوقت تشيل الزوائد منها. واذا كان في مكان فيه فراغات راح تعبيها وترجع من اول وجديد انها تصقلها. راح نسحب الزوائد الموجودة على وجه الكيك من الخارج الى الداخل، بهيك بنحصل على وجه ناعم وحواف حادة بهاي الطريقة. لاحظت انها رشت اشي على الكريمة هذه. في حال انه حبيتوا يكون معاكم الكريمة شغلها سهل وما تغلبكم بالصقل، ممكن نرش رشة بس خفيفة من المية، تكون في مرش يكون نظيف ومعقم، ونحط فيه مية عادية بحيث انه اذا غلبتك الكريمة او في المرحلة الاخيرة من الصقل انك تحط كمية من المية او بخة من المية على الكريمة راح تساعدك بسهولة. بعد هيك استخدمت قمع 1M أو 2D راح يعطينا نفس شكل الوردات الموجودة حتى تعمل وردات بشكل منتظم وترسم على الكيك. ممكن نتفنن بالأشكال وبالألوان للوردات، وكمان الطرق اللي نرسم فيها على الكيكة حتى نحصل على الشكل اللي احنا بدنا اياه. والفراغات الموجودة الصغيرة بين الوردات عبتها بنفس القمع بس على شكل نجمة حتى انتهت من كل الكمية الموجودة. بعدها استخدمت وردات من عجينة السكر وكريسبي بنفس اللون الذهبي. متوفر هذه الأشياء عن محلات مستلزمات الحلويات. بكون سعرها مش غالي وبنفس الوقت بتدي جمالية للكيك. بدأت بتوزيعها بالطريقة اللي هي بتحبها على الكيك. كمان انتم ممكن تتفننوا، مش بالضرورة يكون اللون الذهبي، ممكن نستخدم اي الوان تانية مختلفة، ابيض، اللون الموف، اللون ممكن نمزج لونين مع بعض بيعطينا شكل كتير حلو كمان للكيك. وزعتهم بالطريقة اللي هي شايفاها مناسبة، وانتوا كمان ممكن تعملوهم بالطريقة اللي انتوا بتشوفوها مناسبة واللي انتوا بتحبوها للتزيين. بعدها حطت فراشات.
هذه الفراشات ممكن تلاقوها جاهزة موجودة في محلات المستلزمات أو مكتبات، تكون جاهزة. في حال ما لقيتوها موجودة عن البنترست تقدروا تطبعوها وتقصوها، كمان كتير بتعطي منظر حلو للكيك وبتدي فخامة جدا رائعة لشكل الكيك النهائي. تمام. بالنسبة لطريقة البحث عن أي صورة إحنا حابينها عن طريق البنترست، موجود فيديو على القناة، راح أترك لكم الرابط في صندوق الوصف لو حبيتوا تعرفوا كيف نبحث عن صورة معينة نستخدمها في تزيين للكيك. شايفين الفراشات أدت منظر يعني وبعد تاني للكيكة أجمل بكتير من منظرها قبل، وبنفس الوقت سعرهم بسيط كتير. وزعت الفراشات بطريقة عشوائية، بطريقة هي شايفاها جميلة. كمان انتم ممكن تختاروا التوزيع اللي انتم بدكم اياه للفراشات على الكيك. هذا الشكل النهائي للكيك، كتير سهلة وبسيطة ومنظرها رائع فوق ما تتصوروا، كتير أنيقة. إذا عجبكم فيديو اليوم ما تنسوا اللايك والاشتراك، حتى ألقاكم في فيديو جديد. دمتم في رعاية الله.